العراقية جنة. فاحنا شلون نقدر نعوض هاي صراحة الجنة شوف على الجنة الربع، على بالقصيدة. الحنان، على اسمع منك. عندما ذهبت لطلب يد إحدى الفتيات سألوني ما هو عملك؟ زين. عندما ذهبت لطلب يد إحدى الفتيات سألوني ما هو عملك؟ فقلت لهم كاسب حب والدتي. الله الله. الدنيا تعبت أم شلتها، أم قصر رغم بعيوني شلتها وحق دمعتها ما بدل شيلتها لو انفردوس حطوا بين يدي. الله الله الله، استاهل. كانت كل شيء لأجله، لكنه وقف أمام والدته وقال لها أنت مقصرة معي ولم تفعلي شيئا من أجلي. فأجابته قائلة أنا مقصرة تعبت بس النهار وليل، أنا مقصرة تعبت بس النهار وليل، أنا مقصرة سهرت بس العمر كله. الله. أنا مقصرة تعبت بس النهار وليل، أنا مقصرة سهرت بس العمر كله، بحقك قصرت صارت كتف كاروك، ومدفي الحضن خاف انك تملك، لجلك دنقت يم ناس ما يسوون، وكل فنجان اظل حتى اقتنع دله، رغم عال العنب نزلت لك بالقاع، ولا بينت لك من صعبة توصل لك، مثل قلبك قبل شعرانه اسود طوخ، هسه ابيض اطف الليل لو حل، تشتمني بكثر ما كنت لول عليك، باكر من تقابل الله شو تقول له؟ الله. تشتمني بكثر ما كنت لول عليك، باكر من تقابل الله شو تقول له؟ عليك ولا دعيت من ندعى عثر الخيل، اشور باللي يمسني وحوبة الذله، وحدك ناوي تعزل وانا وحدي وياك. الله. المثلك الله نار الوحدة يعزله. اي والله. الدنق للورد مو ذله رفعه راس، الدنق لما باكر بيها يتعلق، الدنق للورد مو ذله رفعه راس، الدنق لما باكر بيها يتعلق، اللي يأذمه يطب للجنة لا هيهات، جهنم من تشوفه لا هلا تقله، علي حديت صوتك تذبح اذن تريد، اعلى كيفك خله مدد اذنه عالجبله، اعلى كيفك خله مدد اذنه عالجبله. الله الله الله.